إن الحمد والنعمة لك والملك فالمنبغي للمسلم قبل أن يؤدي مناسك الحج أن يسأل كيف يحج. ثبت في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن عمر في الصحيحين رضي الله عنهما وأرضاهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم. هذا السؤال الحديث في الصحيحين، سأل النبي صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم، أي شيء يلبسه، فقال عليه الصلاة والسلام لا تلبسوا القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف. هذا الحديث ذكر بعض الأئمة في رواية الدارقطني وغيره سبب ورود هذا السؤال ومكانه، فقال نادى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالمسجد، معناه أن السؤال وقع في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا وقع في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فمعناه أنه وقع قبل أن يخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى حجة الوداع. وهنا الفائدة أننا نسأل قبل أن نحج، لا أن نأتي ونحج بأخطاء ونحج كما نريد ثم نسأل ونقول فعلنا وقلنا وحصل وكذا. المنبغي أن نسأل وأن نتعلم قبل أن نؤدي الحج، فهذا من أرجى ما يكون أن يكون حج الإنسان مبرورا. هذا من التوفيق أن الإنسان يسأل كيف يطوف، كيف يسعى بالبيت، كيف يقف بعرفة، كيف يبيت بمزدلفة، ومتى يجوز له الدفع من هذه المشاعر، وما هو الفرض منها، وما هو الواجب، وما هو المسنون. يسأل حتى يكون على نور وبصيرة. ومن سأل عن مسألة من العلم فعلمها رفع الله درجته بقدر ما علم، لأن الله يرفع بالعلم أهل الإيمان. جعلنا الله وإياكم ممن رفعت درجته.